كاع الناس كيعرفوا بلي اهلا سعمزه لان هذا الفيديو هذا ماشي هو هذاك مزور، ولكن علاش داكشي باش بغينا نعرف. هذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هنا الدكتور صغير مراد، طبيب عسكري سابق بالقوات المسلحه الملكيه، يتكلم معكم من المستقبل، باسكو نتوما مازالين ناعسين وحنا فقنا. ديما كنتلاقاو على مسائل ان تي بو سبيسيال ما فهمناهاش، ولا تسمحوا لي غير ندير هاد اللعبه هادي. دونك بغينا غير نفهموا واش واقع في بلادنا، وشكون اللي كيضحك علينا، واش فهمتوا شكون اللي كيضحك علينا. دونك تلاقينا في واحد حصلنا يعني في هاد لا ديمونسيون في هاد البلاد اللي سميتها المغرب. حصلنا حصله خايبه فتنا المغاربه، حصلنا واحد الحصله خايبه بزاف، ولو يعني لومبيغويتي والحاجه القبيحه اللي واقع علينا هي طحنا في واحد البلاد عامره بالخونه، عندنا الاعداء بزاف. البلاصه الجيوغرافيه اللي طحنا فيها يعني غنيه بزاف، غنيه اونتر كيمي، ولكن ربي سلط علينا يعني اخطر واقبح واخنز، زيد هذه الجمله هذه، اعداء في التاريخ في العالم هما فرنسا، اسبانيا، اوروبا. قلت لكم واحد النهار اوروبا بالنسبه للمغرب بحال التوبركلوز، بحال مرض السل، واحد المرض لصق فينا. حنا التاريخ ديالنا ولا الناس اللي عاودوا لينا ولا الناس اللي كنتلاقاو في العالم ولا يعني الكتب ديال التاريخ اللي كدوي على المغرب وعلى ما عندنا حتى علاقه مع الثقافه اللي دابا دخلوا لينا بلادنا، كسوا الثقافه، كسوا الدين، كسوا العادات، التقاليد، حتى علاقه يعني بزاف د الحوايج كاين دابا في المغرب ما عندهم حتى علاقه بالتاريخ ديالنا، فهمتوا؟ وهذا الشيء كيبين بلي اننا يعني تمت محاربتنا من عند شياطين يا اخي، شياطين اخوتي المغاربه، شياطين. اليوم بغيتكم الله يجازيكم تجلسوا، اللي يقدر يجلس ويشد شي كريز القهوه او لا اتاي وخلينا نجلسوا ونهضروا ونتحدثوا في اللي واقع. انا بغيت نهضر مع اسر القوات المسلحه الملكيه، الاسر يعني الام، الاب، الزوجه، الاولاد. اللي عندك اخويا اولا ولدي ولا بنتي عندك باك في لارمي، جلس. الا كنتي محارب سابق ومتقاعد، جلس. انت اللي غادي نهضروا معك، لان دابا حنا وصلنا قربنا للنهايه، يعني اللي غادي نقول لكم هي الشعوب. ملي كنقول الشعوب ما بقيناش كنقول الشعب المغربي، لان هذا الشيء يمس جميع دول شمال افريقيا. في الاول بدينا بالمغرب، ودابا حسينا بان يعني كي شي حاجه كتوجد لينا، باغيين يشعلوا داك البلاصه هذه، ما بقاش عندهم شي حل اخر. دونك داك الشمال كله، شمال افريقيا كله، الدول ديال شمال افريقيا كلها غادي تشعل قريبا، الا ما عرفناش نجلسوا مع بعضياتنا ونوسعوا خاطرنا باش نفهموا شنو واقع في العالم. وديما كنقول انا للاخوه المناضلين في المغرب، ما تبقاش تشوف غير شنو واقع في جراده، لا خويا، لا ماشي جراده والريف وطنجه وكازا ودابا تلمسان، الجزائر، تونس، لا هادشي كيمس العالم كله، تداعيات العالم كله كتنزل علينا. نجيكم غير من الاخر، راه درتها في لاباج ديالي. اخيرا فرنسا العنصريه الارهابيه بالتاريخ ديالها بكل شيء بدات تتحرش بتركيا، درت لكم في لاباج باش ما نبقاش يعني نضيعوا الوقت. فرنسا تتحرش بتركيا. علاش؟ بزاف ديال المشاكل العالقه بيناتهم، وكاين واحد المشكل كبير، هي ان تركيا مبغاش تحني راسها لفرنسا. راك عارفين نتوما التركيين كي دايرين، التركيين ما عندهم حتى علاقه مع المغرب. التركي ماشي النوع اللي يخلي يشوف بنت ولا مراه كتضرب في الشارع ويبقى جالس، ما كايناش. نجيكم غير من هادي وكمل من راسك، حنا طحنونا. وهذا لا يعني بان المغاربه يعني شمايت، لا، وجلس معايا الله يرضي عليك. المغاربه رجال، ولكن طحنونا،
واش كتفهموا؟ الحرب التي مورست على المغرب حرب ليست ككل الحروب، حرب نفسيه اجتماعيه دينيه ثقافيه روحيه اللي بغيتي، يعني اي حاجه فيك ايها المغربي طحنوها. فوالا فرنسا مولت هذا العقل، وهذا الشيء عرفوا الاستاذ المنجره ديما نهضروا عليه، باسكو هو الاستاذ المنجره اللي قال فرنسا يعني كتعرف تلعب بالعقول. هذه الجمله هذه كتجمع اللي واقع لنا في المغرب، فهمتوا؟ ونزيد من المغرب ونزيد من الجزائر ولكن المغرب كثر، المغرب كثر ان حنا قرابين وحنا لصقوا لنا الخونه بزاف وليداتي. المغرب كله المغرب اللي شد المسؤوليه في المغرب كله خائن من الاخر. بداها غير من واحد اللي في المدرسه ولا اللي شاد الجامعه الكليه، يعني العميد ولا سير السبيطار الديريكتور ديال السبيطار ولا الديريكتور ديال الكلينيك، هادو هما الخوارج. يعني غير ملي كنبداو بهادو كتعرف كل شيء، سير بلا ما نهضروا على الولايه، بلا ما نهضروا على القائد، بلا كنهضر لك غير كيفاش جمعوا وصوبوا علينا واحد العائلات يتوارثون الحكم وطحنوا كل شيء، طحنوا يعني القيم حتى وصلنا لهذا الشيء اللي وصلنا ليه دابا. ودابا هذا الشيء الخطير في الامر هي وصلنا لواحد الدرجه. اين الملك محمد السادس؟ نزيد نعاودها لكم، هذه كنقول لهم داك الحمير حاشاكم، داك الارهابيين الخونه البلطجيه ديال الشباب الملكي وداك ولاد الحرام بحال عبد الريفي، هذوك ولاد الحرام راه وصل الوقت اليوم اخوتنا المغاربه راه خصنا نشدوهم هذوك، ما بقيناش نبقاو نطولوا في الدار. وصلنا لواحد الوقت كنقول لخوتي العسكر، كنقول للناس اللي فاهمين شنو كاين، هاد الخونه يجب خصنا نشدوهم ونضربوا بهم المثل، لان هذا الشيء مشى بعيد. دونك الملك محمد السادس ما كنشوفوش، ما تصاور هنا كاع ما كنثقوا بهم، الله يجازيكم بخير. هاد التصاور ما تبقاوش حنا كنشوفوا هوليوود شنو كدير بالتصاور، دونك هذيك التصاور هنا صور هنا تصور هنا ما كنثقوش بها، لان قلت لكم المشكل ديال الارتجاف الاذيني سيتادير الا قاس المخ يقدر الانسان هو معاك هو مسكين دايخ، يعني يقدر يشدوه يحطوه في واحد البلاصه يصوروه ويدخلوه السبيطار. واش كتفهموا واش كنقول لكم؟ انا كنهضر عليكم المسائل الطبيه. اخوتنا المغاربه دخلوا للانترنت وقلبوا على هذا الارتجاف الاذيني وقلبوا على المضاعفات ديالو. يعني الانسان الا تصاب في المخ ديالو الله يسر راه ما كيقدرش يبقى يفكر وما يقدرش يبقى ياخذ يعني التقارير، ويقدر يعني بحال هذه المسائل اللي خايبه ديال البوليزاريو ديال هذه ديال كاس العالم ديال الجراده ما يقدرش يفكر، ما عندوش لان مريض. دونك شنو غيدي يبغيو يخدموا به الفرنسيس، يبداو يخدموا به. هادشي كيوقع غير ملي كيمرض رب الاسره كيبدا ولادو اجي سيني على الورث سيني على هادي. واش فهمتوا؟ حاولوا تفكروا الله يجازيكم بخير. دونك الملك ديالنا طالما ما خرجش يهضر معنا هكا جالس معزز مكرم كيشرب الماء ولا جالس معزز مكرم في المغرب وكيقول لنا شنو كاين وكيهضر معنا، حنا ما كنثقوا بوالو اخوتنا المغاربه، ما كنثقوا بوالو. حنا كنعرفوا بان الفرنسيس يحتقرون الانسان المغربي، حنا هادشي عشناه وهادشي خص تكون الثقه بيناتنا. نحن كمغاربه يحتقروننا. الفرنسيس كيتمشاو بهذا العالم ب يعني الفساد، كيدخلوا شي بلاصه يفسدون اهلها، سيتادير شدوا الفرنسيس. ودي عرفنا غير في كيفاش يعني يختارون الناس اللي كيتحكموا في المغرب. كيجيب شي واحد حاشاكم حمار ولكن كيكون العائله ديالو يعني من ابا عن جد، الخونه من ابا عن جد. خدموا الفرنسيس وكيجيبوا شي واحد ما عنده حتى علاقه مع الطب كيحطوه وزير، شي واحد حتى علاقه مع العدل كيحطوه عادل، شي واحد حتى علاقه مع وزاره الداخليه سميتو بحال العامل ديالهم حصاد كيحطوه على وزاره الداخليه باش يدير لهم المصالح ديالهم. ولكن الفلوس يعني الرشوه، رشي هذا البلاد كلها كتولي مرتشيه، حتى واحد ما كيبقى يدافع على الوطن. هي هذه المغرب. قول لي واش شي واحد كيهضر على البلاد دابا؟ ما كاين حتى واحد. الملك صافي مسحوه، مالك مره كيقول لك قال صيفط دار فعل هضر على فلسطين دار هذه فين دار؟ ورينا نشوفوا. ما تقول لي دار هذا راه خاويه. ما بقيناش كنثقوا بهذا الشيء اخونا المغاربه، ما بقيناش كنثقوا مع هذا الشيء. خوتي العسكر وصلنا لواحد درجه الخيانه في المغرب غير مسبوقه، خصكم تفهموا هذا. واللي خطير في الامر هما انكم نتوما في فوهه البركان بحال اللي داروا لكم في تزمامرت غيديروا لكم دابا. وهنا غادي نبداو من الاول. شوف اخويا العسكري وصلنا. شوف اي شي حاجه نديروها اكثر من هذه راه ما كايناش صافي. هذه يعني وصلنا للقمه، وهادشي نتوما غادي تعرفوه. كيتقطع اللايف، سمحوا لي هادشي راه ماشي من عندي. ديرنييرمون لا باج ديالي ما عرفتش وصلوني 2 انذارات راه قربوا يشدوها، يعطى الله واد. داكشي باش قلت لكم ما بقيناش نقدروا نتسناو دابا. ما شحال هذه كنهضروا بشويه النكات نضحكوا هذا، لا دابا ما بقاش الضحك. دابا غادي هادو يعني طيلمون يعني تايقين في راسهم بان المغاربه ما كيسواو ما كيصلحوا، حتى غادي كل مره كيزيدك
كل مره زيد هادي زيد طحن زيد طحن. ودابا خوتي العسكر نتوما اللي مستهدفين، قلنا الشعب المغربي كالمجتمع، ودابا كالارمي، والارمي كليتو العصام تازمامرت. قلت لكم هذاك الانقلاب دار على القوات المسلحه الملكيه، ما دارش على الحسن الثاني. الحسن الثاني سي كولاتيرال، نتوما هما اللي تطحنتوا. فرنسا باش تشد البلاد قالت نطحن الارمي، معروفه هذه دي باينه. وباش نعرفناهم بصح هي داروا ولادهم ولاد الخونه على الارمي، هما اللي شادينها. القوات المسلحه الملكيه مخترقينها وزاره الداخليه، مخترقها البرلمان، مخترقينها السياسيين، مخترقينها البوليس، كل شيء مخترق القوات المسلحه الملكيه. ولاد الشعب كيطحنوهم، وولادهم كيحطوهم هذا يشد هذا البوست، هذا يشد هنا، هذا يمشي للقصر. هما كيأكسيو على القصر، ولادهم كاملين دخلوهم للقصر. يا اما كتلقى ولدو يا اما في الجدرميه، يا اما في البوليس، يا اما كتلقاه في لاكارد رويال. يعني باش ساكت صافي ما كاين والو، يعني شدوا كل شيء وانت باقي طحن. خوتي العسكر، خصكم تفهموا باننا حنا قبل ما نجيو هنا راه مشينا ادينا القسم في عام 2000. عييت ما نعاودها لكم هذه. مشينا ادينا القسم دخلنا القصر الملكي ديال الرباط، القصر الملكي يا صاحبي، القصر الملكي. وما دخلش مراد وحده، دخلنا 1000 بعثي لك بروموسيون، فيها لا ميديسين، فيها سميتو لا غارد رويال، فيها القوات المساعده، فيها الجدرميه، فيها كل شيء، فيها الهندسه، فيها كل شيء. دونك 1000 هذه البروموسيون 1000. البلاد اللي كتحتقر القوات المسلحه الملكيه ديالها شنو غتقول عليها هذه؟ حنا قلنا لكم داخلين القصر في الباب قال لك حني راسك، ستادير تكرازا، ستادير انت كلب. ما يمكنش. هنا تعرف بان الخونه شادين هذه البلاد. دونك اخوتي العسكر، هادشي اللي كيدار دابا ما تثيقش. هذه واحد الدوله تحتقر القوات المسلحه الملكيه ديالها. اذا ماشي دوله، هذه دوله ماشي دوله. هنا كتبان بان هناك خيانه، وهذه لما فهمتوهاش راه ما عندناش كيفاش نفهموا لكم. الا انتم كتسناو مائده من السماء راه عمرها لا طاعت. واسمح لي الله يجازيك بخير. دونك فكر مع راساتك، هذا الوقت اللي غادي نتوما غادي تبعدوا من العبوديه اللي نتوما مستعدين لكم فيها. انا كطبيب عسكري امام الله سبحانه وتعالى، وبما انني حلفت ندافع على الانسانيه، انا شاهد بان العسكر يستعبدونكم في الديور ديال لي زوفيسي. انا عشت بها هذه، عسكري مسكين دايرين له بحال الكلب حاشاك، وانا شفتها هذه. كيصبن كيجفف. هذه بلادي نقي الجلجلان، نقي الاخرين. نقول لكم على الداخله ملي كنت انا في الداخله الكاتريم اوبيتال ميليتير وسولوا عليا، كانت مرت الجنرال كانت عندها ما عرفتش 10 ديال العسكر في دارها دايرين لهم اكثر من العيالات. ومعروفه ديك مرت الجنرال ملي كدابز معها شي عسكري مسكين كيبات في الداخله كيصبح في بيركندوز. معروفه هذه. واش انا كنقول شي حاجه كنكذب؟ هادشي راه بصح. دونك كنبغي نقول لكم ردوا بالكم اخوتي العسكر، نتوما اللي فلفوها. الخونه هما اللي كيتحكموا في البلاد، الخونه يتحكمون في البلاد. نتوما اللي كيخلع شي واحد، ما حد كتشوف طبيب بحالي عسكري كيقول لك بوليزاريو من غدا نطعنهم، خاف يعني غير ارتاح مع راسك. المشكل ماشي البوليزاريو، المشكل شكون اللي اخترع البوليزاريو، شكون اللي صاوب البوليزاريو. وزاره الداخليه هي اللي صاوبت البوليزاريو اخوتي العسكر. الله يهديكم. هنا كنهضر مع المتقاعدين واللي كانوا متحاربين، ولا محارب سابق في القوات المسلحه الملكيه. هذه اللي جامعاني معكم باش كنقول لكم حنا ما اون ريبري دو سيرفيس بحال اللي كيقولوا بالفرنساويه. حنا واخا خرجونا من الارمي بواحد الافكار ديالهم، ولكن باقين عسكر مغاربه. هذه اخوتي المغاربه راه ديالكم، هذه راه ديالكم، هذه راه ديالكم، تونيو ديالكم. نحن فيما مشينا شي بلاصه كنحاولوا نهزوكم للسماء، لان هذه الخدمه ديال الميليتير وهذه ديالكم حتى هي. ولكن ولاد الحرام كاع ولاد الشعب جراو عليهم الارمي كيخليو ولادهم. وهنا كنقول خوتنا العسكر، نتوما اللي خرجتوا من الارمي لان ربي بغى شي حاجه، ربي دخلك الارمي وربي خرجك على شي حاجه. دونك ما تقدرش تعرف اللي عند سيدي ربي ما كيعرفو حتى واحد. انت خرجتي دابا، انت وليتي حر، انت حر، وليتي حر باش توصل المعلومه. خوتنا اللي في العسكر حنا كنعرفوهم مشدودين في الحبس، هذيك القشلات راه معتقلات، انا كنعرفها هذه. ها الجدارمي شدك من هنا، ها السيكوريتي ميليتير شدك من هنا، ها البوليس على برا، ها الدي اس تي. العسكري مسكين داير غيرها يتحرك يطعنوه. هذه هي السياسه اللي كتزيد تبين بان القوات المسلحه الملكيه اللي شادينها خونه وليسوا مغاربه، وهاد الخونه خدامين الفرنسيس والاسبان. هذه بالطبع اخوتنا المغاربه اخوتي العسكر ما عندوش اللي يحيد لنا شي واحد، وانتم عارفينها. دونك هاد المعلومات هذه خصها توصل لخوتنا العسكر اللي كاينين دابا مساكن في الحدود ما عرف والو ومشدود، ما كاين لا معلومه لا والو. غادي يقولوا زيد غيزيد. نهضروا على الحرب اللي وقعت مع البوليزاريو. شحال هذه انا شاهد ذاك الوقت اللي وقعت الحرب مع البوليزاريو، كنت انا مازال صغير، دخلنا كاع الارمي. ولكن كطبيب علاش الطبيب كيطحنوه في العالم، سيرتو في العالم العربي، وقيلا سيرتو في المغرب وسيرتو في الارمي ديالنا كيطحنوا لو ميدسان ميليتير. علاش؟ لان الطبيب الا كان مزيان كيكون قريب للقلوب د عباد الله. حنا
احنا هكا ملي كيجي عندنا مساكن العسكر كيفتح لك قلبه، وداك الشيء اللي بغينا. كنسمع العسكري كنضحكوا، هذا كيخرج فرحان، هذه معروفه هذه وسولوا عليا. يعني قبل ودابا وتا مع حياتنا كامله، العالم اللي ربي فتح لنا العالم، لان حنا درنا الطب من قلبنا، ماشي درنا باش نوصلوا شي هدف، من قلبنا باش نخدموا الانسان ونخدموا بلادنا صافي. هذه علاش دخلنا للطب، تلقينا راسنا في واحد الدوامه يا خويا، بحال الا عاقبونا علاش دخلنا للميليتير، وهذه غنرجعوا ليها من بعد. هناك معاقبه اللي كيدخلوا القوات المسلحه الملكيه. شكون اللي كيعاقبنا؟ دول الاستعمار. علاش؟ لان علاش اخويا دخلتي لارمي؟ هضر معايا انت دخلتي لارمي لانك تبغي بلادك، داك داخل ديك اللعبه كتقول الا كانت شي حرب رانا الاول. ولاد بن ولاد بناني، ولاد طريشه، ولاد تاديلي، وداك ولاد الحرام، داك ولاد ديمو. علاش كيدخلوا لارمي؟ باش يستافدوا من لارمي، باش يستافدوا الفلوس. يدخل دغيا كيدخل ولدو الجدرميه كيعطيوها الدار الطوموبيل، يعني ماشي داخل باش يدافع على الوطن تاع علاقه. دونك انت اللي داخل باش تخدم على بلادك وباش تدافع على بلادك، كيطحنوك. هي اللي وقع لنا ولدي، ومازال نرى الحمد لله. انا شفت، انا شاهد، انا كنشهد لكم. خونا الرياضي كنهضر لكم على سرحان، كنهضر على الخميسي، كنهضر على ناديه عماروش، انا شفت الناس اطباء عسكريين ولاد الشعب اخوتي المغاربه طحنوهم. علاش؟ لان ولد الشعب واقف وراجل، ما كيبغيوش داكشي، كيبغيو غير الكلاب، بحال بوعلي، بحال برتول، بحال الكوارطي، بحال داك الكلاب اللي داير بهم ديما، بحال هذا النوع هادو كيبغيوهم تما. اما الرجال ما كيبغيوهمش، هذا راه يطحنك ولا يفرعك، بحال اللي داروا سرحان طحنوه. دونك اخوتي العسكر كنعطيكم السميات لان في الارمي حتى حاجه ما كتخبع. غير كنبغي نقول لكم الظرف اللي كندوزو منه. فرنسا هي اللي كتحكم في القوات المسلحه الملكيه، فرنسا هي اللي كتحكم في المغرب. لا كرياتيفيتي اللي عندهم ولاد الحرام اكستراوردينير. سي ان بوبل، سي ان ايتا، خلاص من غير انه مودي مي يخطفوا. سمحوا لي على هاد الهضره، يعني طحنا فيهم ولاد الحرام، كنطلبوا غير السلاكن بغير يبعدوا منا. حنا ماشي ديك اللعبه. عمري ما نجي نقول لكم نوضوا لفرنسا دير قتل، لا يخطفوا. شنو تقتل فرنسا ونقتلوا من عند سيدي ربي؟ يبعدوا منا. حنا اون فو بلو دو لا فرونشينو، ما بغيناش. ملي سيرتو مشينا للعالم وكنشوفوا بنادم كي داير، اخويا الناس عايشه اخوتي العسكر، الناس عايشه. والارمي في كل بلاصه في لي ميليتير محترمين، كل بلاصه الا المغرب طاحنين لنا ولاد الحرام. علاش؟ هنا تعرف بان ما باغينش العسكري يفكر. هنا تعرفنا ملي مشينا لفرنسا، سيتادير فرنسا العدو ديالها هي تبقى تفكر. انت كيقول لا ما خصوش يفكر، طحن الا ما لقاش كيفاش دير لك تشريك. هاك الفلوس، غير تسكت. وباش كتشري يا اما بفلوس يا اما بالناسيوناليتي. كتجي هاك الناسيوناليتي كتولي انت ما كتبقاش عارف راسك واش فرنساوي واش مغربي واش انا مسلم واش كريتيان واش يهودي. كيلعب لك بعقلك مفرقع. هي اللي وقع لنا في المغرب اخوتي المغاربه، الله يهديكم. وصلنا لواحد الدرجه خصنا نفيقوا كاملين، اون بلو لو شوا، لان هادشي شفتوا فرنسا شاعله. فرنسا هاجت. تعرفوا اخوتي العسكر، وهادشي غتشوفوا بالانترنت نتوما اللي بعاد تقدر تعرفوه. فرنسا في ازمه ماليه خانقه، الله سبحانه وتعالى، اقتصاديا اجتماعيا اللي بغيتي. وحتى داك لا نوفيل جينيراسيون، هاد الشباب ديال الفرنسيين اللي طالعين هادو حتى هما طلع لهم في هادشي، كيقول لك انا باغي نعيش، انا ماشي شغلي. دونك هناك ثوره جايه لفرنسا، ماشي انا الاول قلتها، قالوها بزاف. دونك فرنسا انا هادشي شفتو، انا شاهدتو، انا شفت الفرنساوي كيسعى. دونك الفرنساوي كيسعى كيقول انا واحد الوقت حسيت، وهادي اخوتنا المغاربه كنقسم معكم هاد المعلومه هادي، حسيت بانني احسن من فرنساوي فرنسا. وتصور وراكم نتوما شفتوني، راه شي حوايج درتها لكم هنا غير باش نقتل لهم العروق. راه ما عرفوش فهمتوا هادشي ولا لا. الطياره هذا الاكواريوم، المهم راك عارف فرنساوي ما بقاش كينعس، كيقول مغربي احسن مني، اش واقع؟ فهمتوا؟ دونك فرنسيس ما يبغيوش يشوفونا مرتاحين. الفرنسيس خصو يكحطك، وفرنساوي خصو ما تشوفش. الفرنساوي ما كيحملش تنوض تقول له مثلا انا باغي نكون احسن فرنسا في الطب مثلا. هادشي راه درنا فيه. كنقول لك حنا الا شدينا لا ميديسين في المغرب اخوتي المغاربه ما تبقاوش تموتوا لا نتوما لا ولادكم. الا شدينا الطب في المغرب والله لا بقيتوا تموتوا. هذيك استغفر الله كنهضر معكم بصح، يعني غنجيبوا لي مويان، غنجبدوا الفلوس، الاكسبيريونس عندنا، الاصدقاء اللي غيعاونونا في الطب لقيناهم مسلمين، اندونيسيا، ماليزيا، سنغافور وما ادراك ما سنغافور. الناس اللي باغيين الهند، حتى الهند نمشيو ليها لي زيكسبيريونس ديالها، نمشيو للصين. اش درنا حنا شي فرنسا شدينا من اوروبا كاع. اوروبا عندهم واحد السياسه خوتنا المغاربه شيطانيه اللي كيبغي يجيبك عنده باش تشوفه مزيان ويقتل لك العروق. اي واحد سيرتو من الناس اللي مشاو لاوروبا، انا فرحان وديما كنقول لكم الحراقه اللي مشيتوا لاوروبا ربي اختاركم، لان هزكم من المغرب وحطكم تما لغرض ما غيعرفوا غير الله سبحانه وتعالى. باش تشوفوا نتوما شفتوا الناس كيعيشوا، شفتوا الناس مرتاحين، ولكن نفس الوقت ما يبغيكش انت تكون بحال هكا. لا بروف بلجيكا، اسبانيا، فرنسا غيجمعوكم ويلوحوكم في المغرب. ما كاين لا حقوق الانسان لا والو. كانت حقوق الانسان وهي واجيو هنا ونعاونوا، لا يسون فوت.
هما شنو باغين تبقى سوفاج، باغيين يبقاو يشوفوا المغاربه ارهابيين، باغي يشوفوا المغاربه كيسعاو في السبيطارات وكيموتوا وكينوض فيهم الدود، باغي يشوفوا جراده، باغي يشوفوا جراديين كيهودوا البير، باغي يشوفوا الريف يحمق مسطي، هو اسبانيولي، هو مغربي، هو والو، شعل العافيه والغوات وبنادم كيموت بالكونسير لا سبيطار لا والو، ويجي لك الاسباني يصاوب لك الوراق الريفي وما يبني لكش سبيطار في الريف. دابا نتوما كتظنوا كانت اسبانيا باغي تبني سبيطار في الريف، ما ديرهاش، وفكرها الريف فكر بارك ديك القباحه وديك تخرج العينين وانا وانت تزبته. افيق معنا الله يهديك، فيق معنا نتوما اللي كنسيو اسبانيا، راك نتوما تخونون عبد الكريم الخطابي، وهذا ديك ماشي شكل راه بصح ديك اللعبه ديال اجي نصاوب لك الوراق كل خيانه هذه. انت كتظن فعلا بان المغرب هو اللي فتح الحدود ديالو باش تمشي اسبانيا؟ واش كتهضر بنيتك؟ واش كتفكر زعما اسبانيا هانيه المغرب فتح الحدود اجيو؟ اسبانيا تجيبك وتصوب لك الوراق وكنقول لك شنو غادي يوقع من دابا 5 سنين 6 سنين، الا ما كانت عامين غيقول لك هاك السلاح سير حر الريف وعقل باش تنوض القتيله، وهادشي اللي باغيين وهادشي اللي وصلنا ليه دابا. هناك يعني ازمه، انا كنهضر معاك حيت حنا كنا روافه، راه ما تهضرش على راسك، وحيت والديك عزازين عليا اكثر منك انت مازال ملي كان الريف كيخرجوا الناس كيهضروا، ما كنتش كنشوف في الشباب في الرجال، كنت كنشوف العيالات والبنات والناس كيفاش هذوك اللي كنخاف عليهم. انت غير راح تنقز، انت ما نخافش عليك، ولكن والديكم انت كتمشي للريف وتقول لي النوض نشعلوا، اش غتشعل؟ فكر مع راسك الله يهديك. قلت لك ايها المغاربه خوتنا العسكر، كاين ازمه اجتماعيه وازمه ماليه في فرنسا، ازمه خانقه. الحل ديالهم الواحد يشعلوا الحرب. مشاو لتركيا، جبروا تركيا مشات بعيد، دابا اردوغان ناض يمزق عليهم مسقه وحده من تما وقيلا غيطحنهم. دونك شنو قالت بقاو ليا جوج بغال، الجزائر والمغرب والسلاح، هاك وشعل البوليزاريو ونبداو. هذه هي السياسه ديال فرنسا اللي غادي يعاونوها الخونه اللي كاينين في المغرب والجزائر. وعقلوا على هذه الهضره. هادشي اخوتنا المغاربه شويه صعيب الانسان يفهموا، ولكن ما بقاش عندنا الوقت باش نبقاو نعاودوا النكات. صافي دابا كلشي عندكم في الانترنت، كلشي كتشوفوا. خوتي العسكر كنخاف عليكم. علاش كنخاف عليكم؟ ما كملت لكمش الهضره. ملي كنت في المستشفى العسكري في كاتريام اوبيتال، جا عندي واحد العسكري متقاعد. اخويا انا ما عرفتش انا علاش الناس كيعاودوا لي المشاكل ديالهم، كيرتاو لي عطا الله. هذا بنادم كيجلس كنضحكوا، هذا ماشي داك الطب ديال اجي تعرى هاك سير الدواء، لا انا ديما كنشوف الجانب النفسي ديال العسكري مسكين. الجانب النفسي هو المهم عندنا. دونك يهضر جاي مسكين لا بوزيسيون، اش غادي جلس واخا نضحكوا. دونك بقى كيهضر معايا هذا متقاعد. قال لي يا وليدي غنعاود لك واحد الهضره راه صعيبه ولكن راه بصح. قال لي في وقت الصحراء راه كاين قشالي تباعوا البوليزاريو. اكثر من هذه الهضره اخوتنا العسكر، واش دابا انا جبتها من راسي هذه الهضره؟ دخلني عليكم بالله، انا هادشي كاع ما حضرت له. انا شنو تقال لي؟ هذه خيانه ماشي عظمى، هذه شي خيانه ما عرفت شنو هي هذه. دونك قشالي ديال العسكر تباعون البوليزاريو. سحب لك ما يديروهاش دابا اخوتنا المغاربه، اخوتنا العسكر. فكر لي مع راسك الله يرحم باك. خويا العسكري عرفت شنو وقع لك انت ملي غادي تمشي؟ الا انا كنقول بعدا غتكون هذه الحرب، لان ما كاينش حل من غير الا فريمون المغاربه حتى هما السيفيل عاقوا وفاقوا ونساليو هذه الحريره من غدا. يعني ندخلوا البرلمان ونساليو هذه الحريره من غدا. ما عاقوش هذا شنو غادي يوقع؟ غادي نمشيو لهذه الحرب. شنو غادي يوقع؟ العدو البوليزاريو راه هو باين. العدو اللي خطير هو اللي عندك اللور ديالك، الجدرمي، البوليسي، المخابرات، هادو هما الخطر. لان انت كتدافع من نيتك وهو كيهندس لك. غير غيشوف شي واحد يقول لك دفع هاد 100 هاد 500 شدوهم بوليزاريو، بيعوا شري هنا شحال نبيعوا هذا. فين ما يمكنش اخويا العسكري انت تمشي تدافع على الوطن عامر بالخونه. غير الا فكرتي في هذه بارك عليك صافي. هذا كيجي غير الا دخلتي الفيسبوك غادي تشوف هاد يعني واحد نقولوا حرب الاعلام، نقولوا غير الكذوب ديال الفيديوهات اللي كيطلقوا، الفيديوهات اللي ما عندهم حتى علاقه مع المغرب وكيقول لك ديال المغرب. ملي غتهضر معاه يقول لك وهي واش نخلعوا البوليزاريو؟ علاش غنخلعوا البوليزاريو؟ يا كتقولوا كنشريو الفلوس ديال السلاح، حنا معمرين المغرب كله سلاح. فين هو هذا السلاح؟ كاع العالم كله كيجيب السلاح وكيدير ديفيلي باش الشعب يشوف. حنا بغينا نشوفوا الديفيلي ديال السلاح اللي شريتوه. فين هو؟ كلشي كذوب، الفلوس كلهم طيرتوهم وطحنتوهم نتوما في فرنسا، ما كاين لا سلاح لا والو. هادشي حنا كنعرفوه. الله يهديك كتضحكوا علينا. انت العسكري كتقتلو وكتشري السلاح، اش كتخور؟ شكون اللي غادي يخدم هذا السلاح هذا؟ اش كتضحكوا علينا ولا واش كتضحكوا علينا؟ كتضحكوا على راسكم. خوتي العسكر انا كنهضر مع الناس اللي دابا متقاعدين وخارجين من لارمي وكيوصلوا للمعلومه، هما اللي يقدروا يفهموا هادشي. اما العسكري مسكين قلت لك لا بوزيسيون راه ما عارف والو، راه غير يقولوا له زيد غيزيد، ولكن مساكن راه غادي يلحوهم من المجهول. لان المشكل كنقول لك ماشي البوليزاريو ساهلين هذوك الواحد يطحنهم في نهار واحد. يعني ما المغاربه راه ما يعرفوهم غير سيدي ربي. هذه ما ندخلوش في هادشي. انا كنهضر على اللي غادي يوقع، لان ماشي من مصلحه فرنسا ولا الداخليه خدام دوله المغرب
كيتسالى مشكل بوليزاريو وانتم كتعرفوه، لان شحال هذه في حرب الرمال انا غير سمعت قالوا لي، قال لك الناس اللي كانوا لي زوفيسي صحاح كانوا داخلين غيطحنوا كل شيء، شي واحد عيط لهم قالوا لا غير رجعوا صافي مناقص. انا تفهم ثانيا نزيد الحضرامي اخوتي العسكر شكون هو؟ تعقلوا هذا الحضرامي كان واحد جلاد البوليزاريو كان كيقتل العسكر المغاربه، جابوه خدام الدوله وردوه والي في طنجة في المغرب. واكثر من هذه الخيانه هذه الولاد ديال المغرب كلهم بوليزاريو، الا ما تلقى عنده شي خوانه ولاد الحرام كيهرسوا في المغرب. شوف غير المعامله ديالهم. دوك اخويا العسكري لمن غتمشي فين فين هادوك ساهلين، قلت لك ساهلين. العدو ديالنا هما اللي كاينين في الرباط، اللي غتمشي البوليسيه بحال كتقول لي اسرائيل الهضره خاويه. لا الصهاينه والعدو راهم في الرباط ولاد الحرام، البرلمانيين وخدام الدوله. انا تبعوني اخوتي العسكر، غير يعطيوكم سلاح جمع ورجع، خليو تما واحد شويه ورجعنا هاد الكلاب اللي في الرباط ونطحنوا دينهم، راه ما كاينش شي حل اخر اخوتي العسكر. راه اللي غادي يوقع لكم انا هادشي اللي تسالوني كنقول لكم اللي شفت واللي درنا العالم كله وشفنا السياسه كيفاش كتمشى وشفنا العالم كله كيحترم الارمي، كيحترم القوات المسلحه الملكيه عباد الله. العكس في المغرب ولاد الحرام كيطحنوكم، ماشي معقول. وعينا من غوتوا اخويا، عينا من غوت. ما تلقاش تلومونا ولا تقولوا لنا نديروا ما نديروا، حنا مشينا بعاد. الملك ديالنا اللي ما باينش، هذه اكبر خيانه. فين هو الملك عباد الله؟ فين هو؟ التصاوره ديال الهضره خاويه. بلاد شكون اللي كيمشيها؟ شكون اللي غيتحكم؟ شكون اللي غيعطيك لورد تمشي تضارب مع البوليزاريو؟ ما يعطيوها لك الديوان الملكي بعض الخونه؟ لا ما كاينش من هادشي. كيقطع خوتي العسكر. انا كنطلب منكم جوج الحوايج. كنهضر دابا مع بلاتي نقيدها هنا باش ما ننساهاش. القبض. انا كنهضر دابا باش ما نطولوش لان هادشي بدا كيقطع راكم عارفين. الى الاسر ديال الجنود. اسمع ولدي بنتي شريفه الوالده، ولدك في القشله في الحبس، ولدك مختطف بحال المختطفه. كنقولها لك طبيب عسكري 19 عام اللي كنشوف، حتى حنا كنا مختطفين، كل شيء مختطف. دايرين واحد الخونه، دايرين واحد استراتيجي. كاع ولاد الناس ولاد الشعب اللي كيموتوا على الملك كيشدوهم كيشدوا عليهم، كيبقى الرا الشاشه. دونك اخويا شنو الخدمه ديالك؟ حتى حاجه. سول على باك فين هو دابا فين هو الوليد؟ قال لك لاليرت ما لاليرت متفقين، ولكن التليفونات يمكن فين هو الوليد؟ قالوا الوليد كي داير بخير مزيان، واكل مزيان، شرب مزيان. الا كانت شي حاجه اتصل بينا. الوالده سول على ولدك، الزوجه سول على ولدك على راجلك، الاب الابن سول على باك. راه الناس مختطفين اللي كيتحكموا في القوات المسلحه الملكيه خونه للشعب المغربي. نزيد ناكد لكم اللي كيتحكموا في القوات المسلحه الملكيه هم عملاء للدول الاستعمار. فرنسا في مأزق، فرنسا ما عندها حتى شي حل من غير تشعل حرب في شمال افريقيا. الا عرفتوا هذه راكم عرفتوها خوتي العسكر. سيرتو لي على لقاو شي حل. انا كنعرفكم دابا، نتوما هما الوطن، خوتنا العسكر نتوما هما الوطن. يجب القاء القبض على الخونه والعملاء. بداو بداك ما يسمى ديك ولاد الحرام، داك عبد الريفي داك الكلب واللي معاه، باسكو هذاك غير بوحدو واللي معاه هادو كاملين شدوهم المخابرات. كيقطع خوتنا المغاربه. الارمي ها هما الشباب المغاربه المناضلين. الا فهمتوا شنو واقع راه حنا غاديين بينا جهنم. فيقوا الخونه بزاف، يجب ضرب المثل. شي خائن شدوا الخونه. كنقول لك لقاو شي حل، او يبداو يخافوا ولاد الحرام، لان دابا مشاو بعاد. بنادم غير كيهرنط وغادي بينا الجهنم، وما كاينش الفران، وما كاينش اللي دافع على المغرب. راه كتشوفوا المغرب شكون اللي كيتحكم فيه؟ فرنسا. دابا واش ترضاوها هذه؟ ايوا هادشي اللي كاين. دافعوا على بلادكم اخوتنا المغاربه، دافعوا على بلادكم ودافعوا على رؤوسكم وعلى المستقبل ديالكم. راه ديما كنهضروا مع الشباب لا مستقبل لكم في هذه البلاد هذه طالما كاين هذا السيستم. لا مستقبل لكم. البلاد بغاو يردوها حاشاكم الطواليط، وراه ردوها. انتم كتشوفوا هذا الشيء. راه حيدوا حتى الرجوله من الانسان المغربي، لان الحرب التي مورست علينا حرب نفسيه ماشي حرب عاديه. راه كتشوفوا بنادم كيموت بالطروفه. واش فهمتوا؟ دونك شدوا هاد الارهابيين ولاد الحرام ديال الشباب الملكي، هاد البلطاجيه، هاد الكلاب. الشباب الملكي فين هو؟ هضروا على الملك يا ولاد الحرام. فين هذاك عاش الملك ديالكم؟ حتى واحد باش تعرفكم يا ولاد الحرام. مصاوبينكم غير المخابرات والبوليس والداخليه وداك. خوتي العسكر، هذا واحد الفرصه. غير يعطيكم السلاح، النص يبقى تما والنص يرجع للبرلمان في الرباط يتكى على هاد ولاد الحرام كاملين. راه ما كاينش شي حل اخر. راه كنقول لكم وهذا هما اللي تسالوني الخوت. حرب على الحبس. واحد الحاجه غير كنسول الناس اللي كيفهموا. خوتي المغاربه، حنا باغيين نديروا حرب على البوليزاريو، ياك؟ انت باغي دير حرب على البوليزاريو، علاش كتدخل الريفيين للحبس؟ دخلتي الجراديين للحبس، المثقفين بحال المهداوي غتدخلوا. دابا كاين وقت عليها الحرب على البوليزاريو. المهداوي
قلت لك اخوتي المغاربه باغيين يديروا حرب على الجزائر ودخلوا النص الشعب المغربي الرجال للحبس. عندكم شي باغي يديروا حرب على البوليزاريو وداخلين النص ديال المغاربه في الحبس. واش عندكم كتفكروا جاتكم عاديه هذه؟ المسكين حموده البارح مدخلينه للحبس علاش؟ السيد كيطلب الخدمه. جاتكم عاديه هذه؟ كي غتحارب انت البوليزاريو والمغاربه كلهم ولاد الرجال في الحبس غتحاربهم بهذه؟ وشوف اخوتي المغاربه واخوتي العسكر غير اللي نسيتوا هادشي خصكم تفهموا بان الملك مختطف والخونه هما اللي كيحكموا. ها الخونه شنو دايرين في المغرب؟ ها الخونه كيفاش ردوا المغرب. بلاتي ها هما اللي باغيين في المغرب. ودابا تفضحوا لان حنا بغينا هادو يمشيو يحاربوا. هادو بغيناهم يمشيو يحاربوا البوليزاريو. اخوتي العسكر ما تنساوش شنو واقع. ها انت الشيء هادو هما اللي خصهم يمشيو يحاربوا البوليزاريو. دابا اللي خصو يمشي يحارب البوليزاريو، وانا كطبيب عسكري خص اللي يمشي يحارب البوليزاريو بناني، هذاك الحمار داك الفورما د البوطه اللي كاين في طنجه في النعيم، خص يمشي للحرب. طريشه يلا طريشه هز داك القد ديالك ومشي تحارب. خص يمشي للحرب، خصو يمشي التديلي، خص يمشي ديمو، خص يمشي داك الكلاب كاملين اللي دخلوا بيستوني. الرجال خرجتوهم وخليتو الشميت. شكون غتصيفطوا؟ شكون هاد الاطباء اللي غيمشيو تا هما؟ غتصيفطوا ولاد الشعب. وطريشه جالس في الرباط وبناني لا حباس المرقه، احبس اخويا العسكري وفكر لي مزيان بشنو واقع في البلاد. ها هما المغرب كيبغيو يردوها. دونك ما يبقاوش يضحكوا علينا. دونك ردوا بالكم اخوتي المغاربه من الخيانه اللي كاينه خيانه كبيره. اخوتي العسكر نتوما الامل والشباب المغاربه اللي فاهمين واللي عارفين شنو كاين. من غير هادشي راه ما كاين والو. راه كنزيد نعاود لكم خوتي العسكر، ملي غيديوكم راه بحال اللي غادي يلوحوكم يعني ان بياج ولاد الحرام، ان بياج. راك تشوف ديك المخيم ايديم اس ديك العسكر كيذبحوا والجدرمي كيصور من الفوق. اش من رونفور كتسناو من هاد الناس؟ يعني انت غتموت والجدرمي غير غيصورك لصيفط الدوزيام والامم المتحده والبيع والشراء. هذا هو بلادنا، راه ما عندناش بلاد. احنا كنزيد ناكد لك اللي قالوا الرجال بحال المهداوي والاخرين، بلادنا ماشي بلادنا طواليت. دايرين اولاد الحرام الخونه اللي كيحكموا في المغرب، دايرين الاوروبيين صافي. الشاشه والسرقه ديال الخيرات ديالنا وطحن مو فرع مو. هذه هي بلادنا. دونك فيقوا اخوتي العسكر، الشباب راه ما كاينش، راه ما تسناش شي مائده من السماء. ما فك جلدك مثل ضفرك. ما كاينش شي حاجه اخرى من غير هذه، ما كاين والو. هادشي اللي كاين. ما لقيتش شي حاجه اخرى من نزيد في هذا اللايف هذا. بحال اللي قلت لكم ما عندها حتى معنى انت باغي دير حرب مع البوليزاريو كتدخل المغاربه للحبس. هادو المسائل اللي حنا عندنا بالنسبه لهم لي سيني اللي كنشوفوا كاين شي حاجه. واحد الحاجه بغيت نضيف، الله يجازيكم بخير المغاربه، وبغيت نهضر مع الاطباء الجزائريين والاطباء المغاربه ولاد الشعب والاطباء التونسيين والاطباء الموريتانيين ولاد الشعب. باسكو واحد الحاجه خصنا نتفاهموا فيها، الله يرحمكم الوالدين، سي تري امبورطون بلاتي، لان هاد الحرب اللي مديوره. واحد الحاجه مهمه ايها الاطباء الجزائريين والمغاربه والتونسيين، لان فرنسا الدول المستعمره الارهابيه العنصريه دايره علينا حرب يعني ديال الذكاء. شكون مطور اكثر من الاخر؟ خويا الجزائري، خويا الطبيب الجزائري. انا كنشوف اش كيوقع دابا عند الاطباء، باش كنقول لكم نفس المؤامره على اللي كاينه في المغرب. انا ديما كنفكر بواحد الحاجه خويا الجزائري، وديما كنشوفها بحال هكا. مثلا كاين واحد الانسان خير معايا هذا سميتو محمد، جزائري، كيفيق مع الصباح مع 12 ديال الصباح، جزائري ما خدام ما ردام، ما عنده 30 عام، ما خدام ما ردام ما مجوج، المورا لا زيرو. كيفيق مع 12 الصباح كيقول الوالده ديالو عطيني 10 دراهم. ومصاب تكون الام الجزائريه كتسمع والام المغربيه والامهات ديال شمال افريقيا. كيقول الام ديالو عطيني 10 دراهم. كيدخل لواحد السيبر كيبقى يعاير في المغرب. كتدخلكم في راسكم هذه نفس الحاله. واحد المغربي سميتو محمد في طنجه ولا في كازا، كيفيق مع 12 ديال النهار، 30 عام، ما خدام ما ردام ما مجوج، ما حياه عاديه. الام ديالو كتعطيه الفلوس باش يشري الكارو، كيمشي للسيبر ويبدا يلعب في الجزائر. واش كتدخلكم في راسكم هذه؟ هنا باش كنقولوا بان حنا مفعول بنا ايها الاطباء الجزائريين. بصافي فين وصلنا دابا؟ حنا ماشي مطالبون باش نداويو انكور الجسد، حنا مطالبون نداويو شعب الخوت. ايها الاطباء الجزائريين، التونسيين، الليبيين كاملين، نحن مطالبون بتطبيب شعوب باكملها، لان الفرنسيس والعملاء ديالهم طحنوا الشعوب. دونك هذه اول حاجه كتبين بان هناك مؤامره علينا، وحنا كنعرفوا بان الفرنسا